حبيت اصور لكم المكان قبل ما ننضفه. شايفين الريش اللي على الارض؟ الفراخ دي كانت بتبيض ودلوقتي بتغير ريش، طبعا قطع بيض وبترجع تربي عنقود وتبيض تاني، علشان سمعنا اكتر من مره ان الدجاج الفرعوني او الحبشي على حسب ما بتسموه ان شغال طول السنه بيبيض. انتاجه حلو في البيض وكل حاجه، ولكن برضه بيغير ريش، فتره قش عنده، بيربي عنقود، الكلام ده كله، يعني مش بيبيض يوميا طول السنه زي ما سمعنا.